السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا جيتكم بهذا الحمام هذا اللي دوزنا ليه الزليج بورسولان ديال متر 20 على 60. ما صورش التفاصيل ديال ال grattage وكيفاش درنا المرطوب، هادو ما صورتهمش. المهم صورت لكم هاد اللقطات هادو كما كتشاهدوا معايا هنا بعد ما سالينا من ال pose ديال الحيط. كما كتشاهدوا معايا الاخوان بقات لنا الفورمة دوزناها كما كتشاهدوا معايا، مشات ارض وحده 100 ل1. خدمة نقية مع المعلم نبيل. كما كتشاهدوا معايا هاد الحمام دايزي في plafond ديال الكبس، وبالنسبة لهذيك البلاصة ديال اللي فيها الرياحه هذيك الكبس ما تمكنش لنا نديرو الزليج. هنا بقى لنا غير ال pose ديال الارض ان شاء الله، وتشوفوا الخدمة كيفاش طلعت. ومرحبا بالجميع، ديروا واحد المتابعة يوصلكم الجديد. خدمة نقية مع المعلم نبيل. مرحبا بالجميع، هنا كما كتشاهدوا معايا راه دوزنا ال mastic كما كتشاهدوا. finition ديالنا تفينات كما كتشاهدوا، الحمام ديالنا كيفاش طلع. المهم الزليج اللي دوزنا في الارض 60 على 60 زليج compacto. مرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا والف مرحبا. كما كتشاهدوا هي معايا بعد ما دوزنا ال mastic كيفاش يولي يبان هاد الجليج، تبارك الله ما شاء الله. خدمة نقية مع المعلم نبيل. ديروا واحد المتابعة يوصلكم الجديد، وشكرا على المشاهدة. نشوفكم في فيديو آخر إن شاء الله، ومرحبا بكم كاملين الإخوان. تحياتي من عند السي نبيل، وشكرا للإخوان بزاف. إن شاء الله الجديد قادم إن شاء الله.